النهاردة ضيفتي معايا منورانا مع مرتبة الشرف. مش بس لأولادها، لكل الناس اللي حواليها، صحابها وحبايبها. كلنا بنطمن لوجودها معانا، وكل ده من على السيرفس. لكن الحقيقة هي سمحت لنا النهاردة إن احنا نروح معاها beyond the surface. ضيفتي النهاردة السيدة الراقية الجميلة حنان. اتفضل. النفس البشرية كلها أسرار. ورا كل شخصية ناجحة محبوبة في الكوميونيتي كواليتيز كتير محدش يعرف عنها. قصص حقيقية ورؤية وخبرات ودروس وتحديات شكلت شخصيتهم وكونت قوتهم. كل واحد عنده story to tell and to inspire. هنتقابل ونتحاور مع The Real Person Beyond the Surface. حنان، أهلا بيكي، نورتي برنامجي المتواضع. ميرسي جدا جدا اديني الفرصة دي، ربنا يكرمك. ميرسي على المقدمة الحلوة. ده أقل حاجة. حنان، زي ما اتكلمت معاكي إن احنا النهاردة هنتكلم beyond the surface، الحاجات الحلوة اللي ما نعرفهاش عن حنان، مع إن احنا كلنا نعرفه. بالظبط، أنا عاملة زي الكتاب المفتوح. تمام. أول سؤال هسألهولي، حنان أنت مين وأنت لوحدك؟ أنا مين وأنا لوحدي؟ أنا ماما، أنا أختك، صاحبتك، أنا حنان. حنان بنلاقيها في كل المناسبات وفي كل الظروف الصعبة قبل الحلوة، واقفة جنبنا وموجودة. ربنا يكرمك. يعني أنا شايفة إن دي حاجة أنا اللي أشكركم عليها، مش أنتوا اللي تشكروني عليها. بس أكيد ورا الشخصية دي في مرحلة طفولة ليها دور في بناء هذه الشخصية الاجتماعية السبورتيف. كلمينا شوية عن طفولتك. هو أنا أصغر إخواتي، والحقيقة يعني أنا كنت طفلة بالنسبة للعيلتين، سواء لعيلة بابا أو لعيلة ماما. أنا يعني كنت محبوبة من ناحيتين، كنت قريبة من ولاد خالاتي، من ولاد عمامي، من إخواتي. الطفلة الصغيرة اللي هي أصغر إخواتها، آخر العنقود اللي دايما متدلعة، يعني دي حنان. وده أكيد عمل تشكيل في الشخصية. شفتي ده حقيقي النماذج الأكبر بتعمل إيه؟ دي حقيقة. دايما الصغير أنا بشوف إنه بيتعلم من تجارب إخواته الكبار، من تجارب اللي حواليه. كنت دايما ببقى شايفة ماما بتعمل إيه، إخواتي، أختي الكبيرة، إخواتي، حتى أخويا الله يرحمه برضو كان يعني دايما معايا في حاجات كتير وكان مقويني. يعني أنا أخويا ده كان محسسني إن هو اعملي اللي أنت عايزاه أنا موجود، فكان مديني ثقة كبيرة قوي. وبابا يعني كلهم الصراحة، يعني أنا بحس إن أنا كنت محظوظة. حقيقي. دي حقيقة أنا كنت محظوظة قوي بأهلي. أكتر موقف أثر فيكي أو حفر كده حاجة كان ليها دور في الميموري، نقدر نقول إيه، ما مشيتش موجودة تفتكريها، موقف، درس؟ لا، هو أنا اتعلمت دايما إن فكرة الخصام دي حاجة وحشة. فكرة الحنية وإنك تبقي قريبة من اللي حواليكي، وإنك لو قادرة تعملي حاجة تعمليها. باب بيتنا كان على طول مفتوح ما بيتقفلش، فأنا اتعلمت ده أنا كده. جدا. فأنا طلعت لقيت ماما وبابا ويعني احنا البيت عندنا ما كانش بيتقفل، وعلى طول في لمة وفي ناس وفي صحاب وكده، فأنا طلعت نفس الحكاية بس. وده هياخدنا للسؤال اللي بعده، وأقول لك إيه مفهوم الأمومة من وجهة نظر حنان؟ هي الأمومة بالنسبة لي إن احنا نبقى أصحاب، مش إن أنا أبقى ماما وأدي تعليمات وأدي مش عارفة إيه. لا، أنا من صغرهم دايما كنت صاحبتهم. يرجعوا من المدرسة مثلا يحكوا لي كل اللي حصل، القعدة اللي في المطبخ اللي هي أول ما يدخلوا بلبس المدرسة حصل إيه، طب عملتوا إيه، طب مش عارفة إيه. يعني دايما كنت صاحبتهم أكتر ما أنا بتبني. بالظبط. حتة الثقة، وإن أنتي ما تقلقهمش إن هم يحكوا، سيبيهم يتكلموا. دي حاجة مهمة جدا للأطفال عموما يعني. والحقيقة أنتي ما شاء الله عندك يعني
يعني شباب زي الورد، ربنا يكرمك كلهم في مراكز قبل ما تشوفي مشرفة ولادك. ربنا يكرمك. وأخلاقيا يعني ربنا يكرمك مفيش والله. كلام. ميرسي. وعشان كده أنا عايزة أقول لك إيه أهم المبادئ والفاليوز أو القيم اللي أنتي زرعتيها على مدار السنين وبتجني ثمرتها النهاردة. هي قيم كتير طبعا، ان احنا ما نبعدش عن الكوميونتي العربي رغم ان احنا في غربة. فكرة العيلة، ان حاولت دايما يبقى في عيلة، ما يحسوش ان فاتهم ان هم مش قريبين من خالاتهم من عمتهم من مش عارفه ايه. فانا عملت عيلة من اصحابي. حسيت ان هم لازم يبقوا في جو طبيعي، حتى رغم ان في غربة بس في جو طبيعي. الصحاب مش بس ان هم يبقوا بس صحاب، لا هم أسرة. يعني في ناس انت بتحطيهم في دايرة الاخوات والاهل، فبتفرق كتير قوي في نفسية الولاد. حقيقي حقيقي. وبتشوفيه يعني دي حقيقة. بتزرعي وبتحصدي. دي حقيقة. إن يعني هم انا عندهم ولادي امتنان. عندهم نفس الفكرة، ان هم دايما يعني فكرة العيلة بالنسبة لهم هي دي حاجة مهمة جدا. ومتهيألي ان انت نجحتي ان انت تخلي ولادك صحابك وصحاب ولاد صحابك. انا صحابي، انا شخصيا صحاب ولادي. عملتي دايرة كاملة. بالظبط، الحمد لله. دي من كرم لله. ربنا وفضله، توفيق من عند ربنا، ولان في ناس حلوة وناس فعلا تستاهل تبقى قريبة، وتوفيق من ربنا. طبعا ده في الاول وفي الاخر ده طبيعي، اصل الصحاب دول رزق. يعني الصداقة والناس الحلوة في حياتك ده رزق من عند ربنا. حقيقي. الحمد لله. هسألك بقى بالنسبة للأسرة، ايه من وجهة نظرك اهم العناصر اللي تنجح العلاقة الزوجية وبيها طبعا الأسرية؟ هو الإحساس بالأمان. الأمان ده مش بس في العلاقة الأسرية، الإحساس بالأمان ده في أي علاقة. صحيح. إنك تحسي إن أنت مطمنة، إنك مرتاحة، إنك بتكلمي وأنت بأريحية، يعني ما عندكيش حتة القلق. ما يعني بتهيألي إحساس الأمان ده أهم إحساس في الحياة. ده حقيقي. ما هو ده بقى المودة والرحمة. هو ده المودة والرحمة. يعني فكرة الحب ده ممكن تكوني بتحبي بس مش مرتاحة، بس لا، إحساس الأمان أهم من الحب. حلو قوي. ربنا يحافظ لكم على عائلتكم الجميلة. آمين يا رب. آمين. طيب، مع مراحل سنينك وعلاقاتك، ايه انجح العناصر اللي بتقدري تحفظي فيها رمانة الميزان بتاعت علاقاتك الاجتماعية؟ ازاي بتنجحي علاقاتك؟ وده حقيقي انا عارفاكي وعارفة قد ايه انت بتنجحي دائما. انك تحتوي اللي قدامك، انك تبقي فعلا مطمنة مرتاحة. اللي يبقى قريب منك ده احساس الامان. برضو هرجع اقول لك احساس الامان، ان انت لما تبقي مطمنة انك بتحبي حد من قلبك، انك بتعملي الحاجة وانت مش منتظرة مقابل قد ما انت منتظرة ريزلت، يعني نتيجة العلاقة دي، ان يبقى في تقدير، ان يبقى في احترام، يبقى في مودة، يبقى في حاجة. كلمتيني مرة عن الدوائر. الدوائر، انا بحط اللي قدامي في دايره، وبناء على تصرفاته يا بيفضل في نفس الدايره بينتقل في دايره تانية حسب تصرف اللي قدامي او اسلوبه وطبعه وهو ايه، هو اللي بيحط نفسه بعد كده في الدايره اللي تناسبه. وده ياخدنا للصداقه. تعريف حنان عن الصداقه. الصداقه دي رزق، ده نعمه من عند ربنا. يعني فعلا الصداقه، وخاصه في الغربه وانت بعيد عن اهلك، أصدقائك دول بيبقوا اخواتك، بيبقوا عيلتك. هو بترجعي تاني لنفس الدايرة، إن هم أصدقائك، هم اللي بتعملي بيهم العيلة في الغربة. هو ده اللي بيدي إحساس الأمان، هو ده اللي بيطمن ولادك إن هم مش لوحدهم، إن في حد حواليهم. لا قدر الله حصل لحد حاجة، عارفين هيروحوا فين، هيعملوا إيه، هيلجأوا لمين، مين أقرب ناس ليهم. ما ينفعش يبقوا الولاد في الطل كده لوحدهم. صحيح. يعني زي مثلا في مصر كان أقرب حد هتجري عليه لو في أي حاجة جارك. هنا أقرب حد هتجري عليه صحابك. طب قولي لي حاجة، هل أنت محتفظة بعلاقاتك القديمة ولا؟ الحمد لله. أنا مش عندي متوقف الموضوع على أصحاب الغرب طبعا. لا طبعا إحنا معنا في أصدقاء يعني أنا أعرفهم من عمر بنتي، من زمان، يعني عمر. في صحاب بقالي معاهم سنين، لأن ما عندناش عمر تاني نجيبه الصراحة عشان نكون الصداقات دي. هو عمر واحد، وفي صداقات صعب قوي تكرريها في حياتك. بتتصوري انت ان ده سهل، لكن مش كل الناس عندها مهارات الحفاظ على العلاقات. هي مش شطارة، هي رزق. يعني انا بشوف ان دي مش شطارة مني، او يعني مش شطارة مني او من غيري. هي انا بحس ان ده رزق من عند ربنا. في ناس رزقهم بيبقى اصحابهم،
الصداقات علاقاتهم بتبقى شكلها ايه. صح. وانا بشوف ان وتوفيق من طبعا عند ربنا. طبعا. وبرضو انا شايفه ان في طاقه بتتبذل أكيد. وجهد بتحطيه في اي علاقه ما هو عشان كده عشان يثمر ما هو اللونج تيرم. هو دي الدوائر اللي قلت لك عليها. انت صحيح. بتحطي حد في دايره قريبه قوي وبناء عليه وبتبذلي المجهود عشان تحطيه في الدايره دي، فبناء على تصرفاته بقى بعد كده هو قدر المجهود ده ما قدروش، انت بعد كده هو اللي بيحط نفسه في الدايره اللي صحيح. بتناسبه. كلميني عن العلاقه بين 3 حاجات: الدعم، الامتنان، السعاده. العلاقة هي الامتنان. انت المفروض تبقي ممتنة، او انا عن نفسي المفروض ابقى ممتنة ان انا باخد فرصة ان انا اعمل حاجة، مش اللي قدامي اللي عملت له هو اللي يمتن لي، انا اللي بمتن له ان ربنا يعني كتب لي ان انا اكون سبب. فده الامتنان، انا اللي بمتن للي قدامي ان انا يعني كنت جزء من حاجة هو كان حاسس انه محتاج حد فيها. فدي انا شايفاها كده، وبالتالي بتحسي بسعاده ان انت قدرتي تعملي حاجه. يعني هتتبسطي لو انت عملتي حاجه لحد يعني ربنا وفقك فيها وطلعت حلوه، او ريحته او بسطته او ساعدتيه وخلاص. يعني اللي هو انت ما بتستنيش مقابل قد ما بتستني انك تشوفي ان اللي قدامك قدرتي تعملي له حاجه تسعده حقيقي. يعني بس. لما بتدعمي حد بتمتني ليه؟ انا اللي هيجيلك بمتن سعادة. له. ايوه طبعا يعني طبعا ده انا اللي بمتن له، لان ساعتها بحس ان انا كنت جزء مهم في حياته. وعشان كده لجأ لي. يعني احساسي ان هو اختارني وان ربنا يعني حطني سبب ان انا اعمل حاجه دي، انا اللي امتن مش هو اللي امتن. يعني سبحان الله، انت لما بتدعمي حد معنويا انت هو اللي بيمتن ليكي، لكن انت كمان بتحسي انا بحس ان انا اللي بمتن للي قدامي ان انا كنت جزء هو كان محتاجه وفكر فيا. فانت حققتي سعادتك وحققتي له سعادته. طبعا اكيد حسب الموقف. اكيد طبعا. دي حاجه مهمه جدا. ده مثلث رهيب. مثلث رهيب، وبتحسي ان هو فعلا يعني حاجه انت يعني بتاخديها من عند ربنا. انت ما فيش في ايدك حاجات كتير تعمليها. يعني انت لا بتخلي الناس تحبك ولا بتخلي الناس تكرهك ولا بتخلي يعني انت عايزه تخشي تعملي حاجه. لا، هو توفيق كله من عند ربنا. في الاخر انت بتحسي ان ربنا كرمك ان تكوني سبب في حاجه، ان انت تقدري تعملي حاجه. فدي حاجه جميله قوي. هسألك بقى 3 أسئلة وهديكي بونس. هتقري 3 أسئلة دول وتختاري واحد منهم تجاوبي. اكتر شيء يسعدك، اكتر طبع نفسك تبطليه بلاش ده. اكتر حاجه بتخافي منها برضو بلاش دي. اكتر حاجه بتسعدني لما بحس ان انا وولادي وجوزي والناس اللي بحبهم حواليا، دي حاجه بتسعدني جدا. بحس ان احنا مبسوطين. اللمه الحلوه، يعني اللمه دي حاجه جميله جدا جدا. اللمه بتطول العمر مع الناس الحلوه، مع الغربه اللي احنا فيها. احساس اللمه ده شيء جميل قوي. انت بتتبسطي لما بتبقي قاعده مع حد مرتاح، واحنا كمان بننبسط لما نكون معاكي. ربنا يكرمك. سؤال كنت متوقعه ان انا اساله لك وما سالتوش. لا، هو الحقيقه انا ما توقعتش اسئله. انا كنت سايبه الموضوع يمشي فلات كده، اللي هو مش عايزه يبقى عندي توقعات وتطلع حاجه تانية. فانا كنت حاسه عايزه يبقى في اريحيه في الدنيا، فما كنتش متوقعه اسئله. طب حسيتي ان في اريحيه؟ الحقيقه اسئله حلوه، ويعني مشاعر طبيعيه اي انسان ممكن يحسها. فهي حاجه اجتماعيه قوي، يعني بيتوتيه اكتر. طبعا. ما انت مستضيفاني في بيتك، والحقيقه انا نورتيني ان انا في زياره مش بنصور مع بعض. بالظبط، في بيتك. سؤال اخير. قولي. انا اللي اساله. طيب تحبي تساليني ايه؟ ايه الهدف من البرنامج اللي بتعمليه؟ وانت حاسه انك هتحققي الهدف ده، ولا انت بتعمليه لمجرد انك بتحبي ده؟ طبعا بحب، واكتشفت ده مؤخرا. لكن عندي هدف. الهدف ان انا لما ابتديت اتكلم عن العلاقات والمشاعر وازاي نطور مهاراتنا والكلام ده كله، حسيت ان انا مش عايزه اتكلم لوحدي، انا عايزه اتكلم عن دي حقيقة. عايزه نماذج من الكوميونتي بتاعتنا تقول رايها في اللي انا بقوله. دي حقيقة. فكان لازم يبقى في حوار، وحوار بسيط. الحوار بيفتح مجالات وطاقة. حقيقي بيدي طاقة للبني آدم، وبيدي إحساس حلو، وبتحسي إنك بتفكري بصوت عالي،
وفي نفس الوقت بتستفيدي وبتفيدي. and you inspire من غير ما تحسي. بالظبط. يعني ممكن كلمتين قلتيهم يلهموا شخص ويبقى ليه دور في تغيير عشان مسار كده حياته. بيقولوا إن الكلمة الطيبة صدقة. الكلمة الحلوة بتحيي بني آدم، والكلمة الوحشة بتقتل بني آدم. يا ريت نقول لبعض كلام حلو. حقيقي. سي صديقتي الراقية حنان، نورتيني ونورتي beyond the surface ودخلتينا فعلا under the surface. ربنا thank you يكرمك. so much for being ربنا with me. يوفقك يا رب. Thank you حبيبتي.